الحمد لله، ما حاجة اللي فيها العيب ما نبيعوهاش. ما نبيعوهاش. خليوها كاع. العيب ديال من؟ العيب يرجع لمولاه. العيب المولاه. المولاه. هذه معروفة على كاس العالم. صافي، ما نعاودوش. اذا عشاق قناة الحولي الصردي بني مسكين، نحطوا الرحال اليوم عند السي العربي الكساب اللي كيتواصل معكم على طيلة السنه. السي العربي، كي داير؟ الله يحفظك. بخير؟ الحمد لله. كي داير مع الصحيحه؟ ما كاين باس. الامور مزيان؟ بخير، الحمد لله. داز عندكم شي رعد هنا، قال لي خطير. داز الرعد داز، ولي حمدنا الله وشكرنا. ياك؟ حمدنا ربي، اش غنديروا؟ صبت الشتا. صبت. واليوم احنا السي العربي جينا عندك لانه يعني الناس مرحبا. الناس كيقولوا لنا سيروا عند السي العربي ورينا الكسيبه اللي عنده هذا العام. الناس باغيين يشوفوا الكسيبه، باغيين يشريوا من عندك. اش بغيت تقول لهم؟ مرحبا، اللي بغى يجي مرحبا. اللي بغى يجي مرحبا. مرحبا. يعني من اي مدينة مرحبا به. مرحبا به، اللي بغى يجي وقنع بينا مرحبا. والثمن كي غيكون هذا العام السي العربي؟ ثمن مناسب، راه السوق تابعين السوق باش ما باش ما حكم السوق. باش ما حكم السوق، راه حنا خدامين. السي الحال كي داير؟ لاباس، الله يحفظك. داير مع الصحيحة مزيان؟ الله يحفظك. العائلة مزيان؟ واخوينا تا يا العربي باش نشوفوا الحواله. بسم الله، مرحبا. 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 هذه الدكة ديال بني مسكين هذه. اي الدكة ديال بني مسكين اخوي. نعم. هو تبارك. السي راه عنده السلعة ديال الحمد لله. ديال الانسان اللي يسول. ما ببساطة ماشي الدراوش. اللي بغى شي حاجة راه كاينه. مرحبا مرحبا. اللي بغاها كاينه. بغى اللي عالي بزاف راه كاين، واللي محدور بزاف راه كاين. كاين. كلشي كاين. موجد لجميع الفئات ديال المجتمع. جميع. ديك البركة اللي كاينه اللي قسم الله. ورينا ديك الخبيزه، بانت لي الشا ديال بني مسكين تاهي. خبزه هذه ديال الفران بلدي. هذه ماشي ديك اللي كيعجنوا في السوق. ديال الفران بلدي هذه. تبارك الله. اذا كما كتشوف، ها هي. قرب قرب. بحال الشهده ها. تبارك الله، تحية للجاليه المغربية اللي انا بغى يشوفوا هذه الخبيزه، غيعجبهم الحال. ها خبيزه يلاه تجبدت من الفران، ها هي. ديال الفران. اذا نخليوكم السي العربي تفطروا باش تنوضوا تورينا الكسيبه. مرحبا. اللهم يسر، سير، تبارك الله. اذا عشاق قناة الحولي الصردي بني مسكين، مواصل مع السي العربي. السي العربي، خيرات كثيرة هاد. الحمد لله. كي داير مع الصحه؟ الله يبارك فيك. بخير؟ الحمد لله. كاينه اليوم شوية الشمس. الحمد لله، مزيان. هذه هي الخيرات اللي باغي تقدم للناس هذا العام العيد؟ اللي قسم الله وهذا. كاينه شي حاجة اخرى راه باقا مزيان، رقيقه شويه. هذه راه فيها الثني وفيها اللي سنان الحليب. ولكن حاجة مزوينه. حاجة مزيانه، تبارك الله. حاجة مزيانه. هادو مربعين السي العربي؟ مربعين، واكلين الربيع. ياك؟ مع الشبين، ماشي تقول. زعما يعني ضاربين. الشبين يلاه بداو ياكلوا هذه شهرين ولا 3، بداو ياكلوا العلف. كياكلوا في العلف. وكانوا في الربيع والزرع خضار، هادو واكلين العشوب هادو. مزيانين هادو. تبارك الله، اللهم بارك. نقربوا لهم السي العربي ونشوفهم واحد بواحد، تبارك الله. غادي نشدوهم وغادي نبينهم المشاهدين اللي كيسولوا على السي العربي. السي العربي، دابا بديتي عملية البيع؟ مرحبا، اللي بغى يجي مرحبا. صافي، انطلقت دابا، اللي جا مرحبا به. مرحبا به، لا قسم لي الله شي حاجه. وجاو جاو عندك الناس السي العربي ولا ما جاوش؟ جا واحد جوج شافوا مشاو بحالهم. ياك؟ جاو شافوا السلعه، قال لك ترجعوا. ومشاو بحالهم، قال لك من بعد. تماما، يعني الناس الله شي حاجة يديها. اللي مقسمة لي الله شي حاجة كيديها. اللي ما مقسماش ليه راه. هذا هو اللي كان. دا خونا برك خونا، ما نخسروا تا واحد. يعني كيجيو. مرحبا، اللي ما مشاش مرحبا. كتجي وكتضايفهم، كتوريهم. مرحبا بهم، داكشي اللي قسم الله كان ياكلوه، يزيدوا بحالهم. وبخصوص الثمن السي العربي، كي غيكون الثمن هذا العام عندك؟ ثمن مزيان على حسب الباين، راهم تا هما غادي يكونوا شايفين السوق، ماشي غاديين يلحقوا يجيو لعندنا. اش داير السوق هذا العام؟ السوق راه كاينه 80، 90، 100، 120، 140. ما مقادش داكشي. حوالي تنيين بدريين. 8000 كاينه، 8400 كاينه، 8600 ما حوالي غلاط. بارك الله يجعل. تبارك الله، تبارك الله. اذا كما سمعتوا السي العربي قال لكم حتى كتمشي على السوق السي العربي. السوق اش غدير؟ حرك، خلينا نشوفوا هذا. تبارك الله، اللهم بارك. بانوا لي انا حواله، تبارك الله، اللهم بارك، زينين. كاينين حواله بدريين، تبارك الله، تبارك الله، تبارك الله. حولي بدري مليح، تبارك الله، تبارك الله. السي العربي، بخصوص التقليبه ديال الحولي، الناس كاين اللي ما كيعرفش الحولي، شنو هما العيوب اللي خاصهم ما يكونوش فيه؟ شنو؟ قرب عندي هنا باش يسمعوك الناس. كون صافي من العيب. بحال زعما. كون ما فيه حتى شي حاجة اللي عيب، صافي راه صافي من العيب ويكون مزيان. لا الحولي راه عارف، شوف العين يوريك راه باين. كان مزيان راه باين، كان شوية راه باين. ها اللي من شوف العين. من التقليبه وشوف. من التقليبه ومن كل شيء. انت دابا كتقلب الحولي، كتعرف واش مزيان ولا ما مزيان؟ مزيان مزيان، الحولي قلبي تعرف مزيان يا مزيان. شحال درك انت المدة وانت في هذه الكسيبه سلعه؟ وراه من خلقنا وحنا فيها. مني حليتي عينيك؟ ومن حالينا عينا صرنا والدينا في الحال. والناس كيقول لك نتوما من هاد الحرفة غلات، لاش نتوما دايرينها؟ ايوا اش غدير ليه؟ اش غدير منها؟ يلا اش كدير؟ يلا باش غتعوضها؟ ما كاينش باش غدير يلا. ما كاينش باش تعوضها. ما صناش البديل. الحمد لله على كل حال. يعني دابا نتوما كل عام كدوزوا بحال هكا كتشيطوا خريفات؟ شيطوا دوك الخريفات كنتعاقروا معاهم لهاد الوقت. لا جاب الله وصافي، بنادم راه يشد من هوك ويعطي لهوك وغادي. ياك؟ صافي. كتشدوا دوك الفلوس كتعطيهم للموالين العالف. موالين العلف، موالين الدواء، موالين السيارة، زمان. عاد زيد شارب معاهم وصافي. عاد زيد نتوما كتاكلوا وتشربوا منها. شاربين معاهم وصافي دايزين. وكتحاولوا ما يوكلوا. خاصك تخلف شوية ودايز وغادي بحال. يعني الا بعتي هذا العام خاصك تخلي باش تجيب العام عاوتاني يجيو عندك الناس. ايوا هذا ضروري خاصك. كنتي قلتي لي يا سي العربي راه جاو عندك الناس بغاو داكشي جملة ياخذوا هذاك، ولكن انت ما بغيتيش قلتي لا لا ما نبيعش. ما تبيعش جملة. على العياد. ياك؟ علاش الجمال كاع لا يجي. ياك؟ علاش هاد القضية انت ما كتبغيش تبيع الجمال؟ غادي يبقى يمرمد فيك هذاك. لا كنتي باغي تبيع الجملة دخل السوق. ياك؟ صح. بلا ما تدير تصدع راسك هذيك الساعة باش ما قسم الله غتبيع. وتا الشناقه كيكون معاهم مشاكل في البيع. شلا صداع. ياك؟ شلا صداع. اذا دابا انت غادي تخلي لهم الرقم ديالك في هذا غيتواصلوا معاك. مرحبا. اللي غيجي عندك راه غيجي، اللي ما غيجيش عندك راه غتبيع ليه بالتليفون. صافي، اللي بغى ياخذ من تما من التصاور ياخذ، اللي بغى يجي يشوف يجي، وكثيرا مرحبا بهم يجيو يشوفوا. يجيو يشوفوا. هذيك كيهنيك. عينو قلب الحولي صافي، بيت قاديت انا ويا الله يصلح، ما تقاديناش الله يصلح. هذاك كيهنيك هذيك القضية ديال انه كيقلب. يشوف بعينه، ماشي يقول لك لا انا شريتها التصاور ولا بحال هذاك اللي وكاينين الناس ياك شراو من عندنا، الناس عملوا قولها بالتصاور. الناس ديال المحمدية. الناس الله يعمرها دار شراو من عندنا بالتصاور وصدقت بها مليحة مع وشكرونا كاع. ياك؟ الحمد لله. ما الحاجة اللي فيها العيب ما نبيعوهاش. ما نبيعوهاش. خليوها. العيب ديال من؟ العيب يرجع لمولاه. العيب لمولاه. هذه معروفة على كاس العالم. صافي ما نعاودوش الهضرة. يعني اللي بانت فيها العيب. ما نديروش العيب كاع، ما نديروش كاع. والانسان يبقى على خاطره. سوى اللي وحده. ما شلناها شيء. إن راه ما علينا شيء. الا ما عرفتيهاش راه ما عندك ما إن راه ما نقبلوه ما نوريوها ليه. حتى لا قبل عليها هو يديها الله يعاونه. تبارك الله. اذا كما كتشوفوا خيرات كثيرة عند السي العربي تبارك الله. هادو الحواله الغلاض، مازال عاوتاني خيرات كثيرة عاوتاني رقيقه، مازال عندك كتيبة رقيقه سي العربي. كاينه شي بقى طيبة. ياك؟ ضروري هذيك الرقيقة علاش كديروها نتوما دابا؟ دابا كله اللي بغى الغليظ راه اللي بغى الرقيق على حساب الاستطاعة. لا اللي تباعت هي ديك، اللي بقات هي ديك. على حساب الاستطاعة. صافي الاستطاعة ديال. وتقدر لما تباعتش تبقى العام الجاي. تبقى ان شاء الله الا قسم الله. الله يجعل السلامة، حنا طالبين السلامة. امين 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 تبارك الله. اذا كما كتشوفوا تبارك الله حولي زين تبارك الله اللهم بارك. بدري الشطيبي تبارك الله عنده القرون طالعين كما كتشوفوا. تبارك الله اللهم بارك. خيرات نتمناهم الله يعني الكمال ديال هاد الخيرات هذه تمشي للعياده اللي غيشريوها. وسي العربي دابا الناس كيجيو عندك من جميع المدن هنا في المغرب. جاو من خريبكه، جاو من الدار البيضاء، جاو من جا بنادم. ياك الحمد لله عملوا قلت تبارك. كيجيو كتصادفهم. وعقبوا جاو ناس ما صابوش، قال لك ما قال يا ودي هادشي اللي قسم الله راه بعناه. تباع. يعني داك عند ناس اخرين تقادوا معاهم ما تقادوش معاهم الله يصلح. يعني انت كتدخل بيناتهم غير خيط بيض. وانا كنمشي عندي نوريهم قادوا مع بعضياتهم الله يصلح، ما تقادوش الله يصلح. هاد القضية درتيها هذاك العام السنة. دينا بنادم الناس في سبيل الله. مطوعين في سبيل الله. نشدوا منهم ما نلحقوا لهم ما والو. يعني القناعة كنز لا يفنى. الحمد لله. الحمد لله. وهنا في القبيلة الناس دايرة الحولي. كاين اللي داير كاين اللي ما دايرش، الشغل قاصح. هذا العام قاصح. الشغل قاصح الله يكون. ما بقاش كيجي الصيف يعاون. الله يكون في العون، راه الصيف ما تلعاونش، راه الله يكون في العون. بنادم اللي داير شي بهيمة راه كيتعاقر معها بالبركة ديال الله. وهاد الحواله اللي شفنا عندك السي العربي واش سنان الحليب، ثنايا، رباعيين، اش دايرين؟ كاين الثني. والشيء الاخر سنان الحليب. الشيء الاخر كلشي سنان الحليب. ما كاينش عندك الرباعيين. كاين اللي قرب يهرس، كاين اللي ثني، كاين اللي باقي ما هرس، كاين سنان الحليب صافي، كاين شي 5 ولا 6 سيكونوا ثنيين. والشيء الاخر سنان الحليب. قريب يهرس. تبارك الله. سنان الحليب. تبارك الله اللهم بارك. اذا الاخوان غادي ندوروا على الحولي وتشوفوا تبارك الله حولي بحولي، واللي عجباتو شي حاجة غادي نخليو لكم الارقام، تواصلوا مع السي العربي ومع الابناء ديالو، غادي نخليو لكم الرقم في الفيديو. الناس اللي باغيين يتواصلوا مع الكساب راه نخليو لكم الرقم ديالو مباشرة، والناس اللي باغيين يتواصلوا عبر الواتساب راه نخليو لكم الرقم ديال الواتساب. ومرحبا بكم جميعا في ضيعه السي العربي تبارك الله اللهم بارك. غنمشيو عند واحد الضيف تا هو غادي يقرب يقول لنا بواحد الكلمات. سي رحال، انت راك المساند الرسمي ديال القناة الحولي الصردي بن مسكين، وديما حاضر معنا في جميع التنقلات. كي جاتك هاد الخيرات عند السي العربي، اش بغيت تقول لنا شي كلمة في حقها؟ تبارك الله. داكشي زين تبارك الله، الله يكمل بالخير. زيد لنا شوية الصوت. ونتمنوا ان شاء الله السي العربي يولي عنده اكثر من هذا الخير ان شاء الله، باش يكثروا عنده ال clients واللي جاي شرا هذا العام يجي العام الجاي ان شاء الله. وهو راه كيقول لك انا راه مع الدرويش جا عندي مرحبا به، كاين البهايم الرقيقه، كاين الغليظه، كاين داكشي على حسب. وشي كلمة في حق السي العربي، كيجيك التعامل ديالو انسان واش مزيان ما مزيانش؟ بالنسبة لسميتو لهاد سميتو راه كتبغي الانسان يكون قلبه صافي. يكون قلبه صافي ويكون فيه معقول. الانسان باش تلا جا داك client هاد العام يجي العام الجاي. فهمتي؟ وبنادم راه ضارب تماره، راه محل تا هو سكر، هذا هو لقمة العيش ديالو، باش بنادم كيدخل الرزايق ديال العام على حساب الهيمات وحساب الوليدات وعلى حساب. العام كان قاصح حسن حلال. قاس بزاف. ما بقاش معاون. هنا كنشوف الناس راه اللي عندها الغلم كثيرة ولا سميت، الناس راه خارجه مشات كرات في الشاويه، كرات في بلاص بعيدة باش تعيش البهيم بزاف. على من دابا يتعلم من شهر 5 يتعلم حتى شهر 11. يعني راه الناس ما تخرج. اذا سير حال، تحية لك وغنبقاو معاك ان شاء الله، غنرجعوا لك ونمشيو نرجعوا للحواله تبارك الله كما شفتوا. اذا عشاق قناة حولي السردي بني مسكين، افتتحنا لكم البيع اليوم عند الكساب الدرويش الكساب العربي. يعني نتمنى ان الاتصالات ديالكم تكون وفيرة، وانا على يقين ان الناس غادي يتواصلوا مع السي العربي، لانهم قبل ما نبداو عملية البيع يعني كان تواصل عبر القناة رهيب بشكل كبير، كيسولوا على الكساب في كيتواجد. اذا الكساب غنخليو لكم العنوان ديالو، كيتواجد نواحي البروج، الارقام الهاتف غادي تواصلوا، غادي يعطيكم ال localisation، توصلوا حتى للضيعه ان شاء الله الدار. مرحبا بكم عند السي العربي. اذا السي العربي تبارك الله خيرات كثيرة موجودة لكم، موجودة للكساب العشاقه، لا لاصحاب الجيوب الرافعه لا اصحاب الجيوب الضعيفه، يعني السلعة متوسطه، كاين احجام صغر من هذه كما شفتوا معايا. كاينين هنا حواله تبارك الله اللهم بارك ملاح، ساوين الثمن في السوق، وكاينين حواله كذلك رقاق الناس اللي القدرة ديال الاستطاعة ديالهم يعني متوسطه. اذا كما تشوفوا خليناكم يعني فيديو هذا افتتاحي، غادي نخليو لكم فيديوهات ديال كل حولي على حده باش تشوفوا، ونخليو لكم الصور. وتبارك الله اللهم بارك، تبارك الله تبارك الله، خيرات في بني مسكين، خيرات يعني المرقد الزين ديال بني مسكين تبارك الله. وهذه كما قلت لكم راه كسيبه، كما قال لكم السي العربي راها معشبه، يعني راه سارحه، يعني ماشي بعض الكسابه يعني كيعتمدوا فقط على الاعلاف، كيعتمدوا طيلة السنة على الاعلاف. الله يحسن العوان تبارك الله يحسن العوان، يعني عندهم مصاريف كثيرة. هذا السي العربي تبارك الله يعني كيعتمد على الرعي وكيعتمد كذلك على العلف، رغم ان العام يعني ما كانش معاونهم، الا انهم استطاعوا انهم يخرجوا هذه الخيرات هذه ووجدوها للعشاقه. نتمنى ان العشاقه ما يبخلوش على الكسابه، تكون يعني عملية البيع مباشرة لا داعي للوسطاء، مع احتراماتي للوسطاء جميعا. وتحياتي لكم من قناة الحولي السردي بني مسكين، درتم للسردي عاشقين. انا نخليكم قرابة دقيقة مع هذه الخيرات هذه، اللي عجبته شي حاجة ما عليه الا يتواصل مع الكساب العربي. غنخلي لكم الارقام في الفيديو وفي الوصف، وما تنساوش تبارطاجيو وال like. وكنتم ديما كتقولنا سيروا عند الكسابه الدراوش، حنا اليوم حطينا الرحال عند واحد من الكسابه الدراوش في المنطقة، ومازال غادي نعرفوا بكسابه اخرين. يعني حنا في المواكبه ديال الكسابه ديال مسكين في اطار يعني المساهمة والمساعدة ديال الكسابه في تطوير المنتوج ديالهم، وكذلك النقل الخيرات ديالهم للعالم. تبارك الله اللهم بارك تبارك الله. نخليكم قرابة نص دقيقة مع هاد الخيرات صامته باش الناس يشوفوا، اللي عجبته شي حاجة مرحبا تبارك الله.